ازيكم يا اصحاب؟ اهلا بيكم فيديو جديد. معاكم ميكو تشان. اخباركم ايه في الجو البرد ده؟ الشتا داخل علينا جامد جدا حقيقي، فالبسوا شتوي كويس وظبطوا اموركم عشان اليوتيوب بقى صعب قوي انك تقعد تمنتج فيديو بالساعات وانت بردان قدام الكمبيوتر، صعبة قوي. فاعذروني حقيقي على زمن الفيديو بيكون قليل جدا وبيخلص بسرعة عشان ما عدتش قادرة وعايزة انزل تحت البطانية بسرعة. يا ريت يخترعوا لنا كمبيوتر ناخده معانا تحت البطارية بدل البهدلة دي. فايتس اوكي، ما علينا، خلينا نبدأ محتوى الفيديو بتاعنا. النهاردة هنتكلم عن مشكلة بتواجه ناس كتيرة بخصوص اني مش عارف احط شخصية فيتيوبر في قلب تطبيق فيتيوب ستوديو. فاكرين تطبيق فيتيوب ستوديو اللي اتكلمنا عنه قبل كده الخاص بالموبايل الاندرويد؟ كان عندنا مشكلة ان في شخصيات كتيرة ما بترضاش انها تتحمل جوه التطبيق، ففجأة التطبيق كده بيقوم هبة خارج يقولك مع السلامة انا بقى. طب ليه يا بابا؟ انا لسه حاطط الكاركتر جوه وتعبت فيها وروحي طلعت على ما فتحت الفولدر وداتا واندرويد لب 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 زي ما احنا كنا متعودين، وفي الاخر تفتح التطبيق وهوبا يقوم واقع منك. طب ليه؟ في مشكلة، وهي ان الموبايل بتاعي بتكون راماته ضعيفة. انا الموبايل بتاعي مثلا راماته 2 جيجا وشغال بالعافية حرفيا، اللي هو زقيني حبة عشان ادور. فمحتاج كاركتر تكون خفيفة شوية عشان يقدر يستحملها والموبايل ما يقعش منك والابليكيشن ما يخرجش. ففي الفيديو ده احنا هنعمل لكم عرض لمعظم الكاركتر اللي ممكن تحتاجوها وتكون خفيفة، بداية من كاركتر 1 ميجا حرفيا لحد كاركتر 20 ميجا اقصى حاجة. بمعنى اصح يعني في الفيديو ده مفيش كاركتر اقصى من 20 ميجا. الناس بقى اللي موبايلاتها اقوى انتوا بقى يعني ايه ما شاء الله، انتوا متاح لكم كل حاجه، يعني مفيش حاجه اسمها كاركتر ما تقدرش تشتغل عندكم. لكن هنا بقى انا بخاطب ايه؟ الناس اللي زي حالتي كده، الكحيانين اللي مش معاهم فلوس يشتروا موبايل جديد وبيحاولوا يمشوا امورهم، ان احنا نجيب كاركتر ايه من 1 ميجا لحد 20 ميجا اقصى حاجه. هتلاقوا فيه حاجات للاولاد والبنات، فيلا تابعوا معايا ايه اللي هنقوله في الفيديو ده. いきますよ。 اول حاجه هندخل على موقع بوس اللي احنا عارفين اللي كنا بنحمل منه الكاركتر، وعموما هتلاقي لينكات كل الشخصيات في وصف الفيديو، فمش محتاج انك تعمل اي حاجه غير ان انت تدخل على اللينك. اول حاجه الكاركتر اللي موجوده قدامنا دي لو نلاحظ ان ليها برميشن موجوده فنقراها كويس. طبعا انا حاطه لكم لينكات عشان تقراوا الحاجات المسموح بيها في الكاركتر والحاجات اللي مش مسموح بيها. شخصية كيوت شبه شخصيات المصاصين الدماء، أعتقد هي من لعبة جنشن إمباكت على ما أتذكر، يعني مش عارفة إذا كان ده صحيح ولا لأ. ولكن بصوا للمساحة بتاعتها تقريبا 7.6 ميجا، فالكاركتر دي كويسة جدا. الموبايلات الضعيفة أقل من 10 ميجا. نيجي على الكاركتر التانية ودي مشهورة جدا اللي هي نص كاركتر، مساحتها تقريبا 3.51 ميجا، قليلة جدا وبتشتغل على كل الموبايلات. أرجح ليك لو انت لسه بتبدأ محتواك ابدأ بالكاركتر دي. برضو ما تنساش تقرأ البرميشن والحاجات المسموح بيها تعملها في الكاركتر والحاجات اللي مش مسموح. الكاركتر رقم 3 معانا الشخصية دي اسمها ساكورا، مساحتها تقريبا 1.5 ميجا، يعني حرفيا ما انتش عايز أخف من كده، تنفع تشتغل على كل الموبايلات مهما كانت مساحتها. كذلك البرميشن اللي موجودة عندك ما تنساش تقرأها، لو مش عارف تقرأ ياباني ترجم الشاشة عندك. الشخصية رقم 4 دي مشهورة جدا، مساحتها 1.73 ميجا، مش هتلاقي أخف من كده. يعني شايف كل الشخصيات كيوتة وحلوة بالنسبة للبنات اهو، وخفيفة جدا. برضو هتلاقي لينكها موجود في وصف الفيديو. الشخصية رقم 5 معانا البنت دي، هي أتقل شوية 13.2 ميجا، دي ممكن تلاقي فيها مشكلة، بس ابدأ بالأولانيين، لو اشتغلوا معاك تمام حاول تعلى تدريجيا. الشخصية رقم 6 هي شخصية إليوت، المساحة بتاعته 11.7 ميجا، ودي برضو كويسة للأولاد ومشهورة جدا، مش متذكرة ومن أنهي انمي بصراحة. الشخصية رقم 7 هي شخصية مارش، مش عارفة إذا كانت هي من جنشن إمباكت برضو ولا لأ، ولكن مساحتها في متناول الإيد برضو 11.4 ميجا. الشخصية رقم 8 معانا هي الآيس كيرل، هي بنت جليدية، طبعا مناسبة لجو الشتاء قوي، مساحتها أعلى شوية 17.9 ميجا، ولكنها كيوتة جدا للبنات. الشخصية رقم 10 معانا هي البنت دي، يمكن ده أول ظهور ليها جديدة بصراحة، مساحتها 10 ميجا، لطيفة جدا اللي عايز يستخدمها. الشخصية رقم 11 هي البنت دي، مش عارفة بيستخدموها للتدريب تقريبا، اسمها Life 2D Practice، مساحتها 9.1 ميجا، حلوة جدا، أقل من 10 ميجا، جرب فيها.
رقم 11 معانا هي التشيبي الصغننة دي، شخصية الانمي تشيبي، تقدر انك تتعامل معاها بسيطة. شايفين مساحتها قد ايه؟ اللي هو 3.98 ميجا. طيب رقم 12 معانا هي الشخصية الأولادي دي، أكبر شوية طبعا ومحتاجة منك يعني رامات أحسن شوية، 19.9 ميجا. هي ما زالت برضو ما تخطيتش ال 20 ميجا. رقم 13 معانا هي الشخصية اللي تشيبي دي، أعتقد هي فيرنا من انمي أو من لعبة جنشن امباكت، بس شخصية شكل كيوت كده أو شبه اللي تشيبي. فمساحتها 8.91 ميجا، فبرضه هي لطيفة في التعامل. بعد كده الشخصية رقم 14 هي البنت الكيوت دي، بتشبهني بالبنت اللي كانت مع الجوكر بس عاملة منها شخصية انمي. المساحة بتاعتها 10.8 ميجا، لطيفة برضه. الشخصية ال15 على ما أتذكر هي الشخصية التشارك دي اللي شبه القرش، 5.7 ميجا. بعد كده الشخصية كيوتا دي شبه سونيك اللي كنا بنلعبه زمان، مساحتها 1.8 ميجا. يعني بص دي أخف كاركتر معانا، ممكن يديها المركز الأول في الأخف. تقدر تجربها على موبايلك، لو اشتغلت معاك يبقى أنت تمام. يعني بص أنت مش عايز حاجة أخف من كده خلاص، يعني بتاخد المركز الأول. بعد كده الشخصية دي الشارك تيل، عندها ديل قرش، مساحتها 8.87 ميجا، برضو لطيفة بالنسبة للبنات. عندنا الشخصية دي كذلك، مش فاكرة بصراحة أنا بعد لحد فين حاليا، بس برضو دي كيوتة، 4.19 ميجا، برضو خفيفة جدا. كل دول تقدر انك تجربهم تدريجيا، وهتلاقي لينك كل الشخصيات دي في وصف الفيديو. بعد كده الشخصية اللي قبل الأخيرة هي الشخصية دي، مساحتها تقريبا 2.4 خلي بالك ان الملف بتاعها هو اللي في النص، التحميل بتاع اللي هو في هيئة ZIP اللي هو الملف المضغوط. الاتنين اللي فوق دول او اللي تحت دول الباك جراوند، لو انت عايز الباك جراوند مثلا الزرقاء دي او معاها باك جراوند معين. اخر كاركتر معانا هي الشخصية الموديل دي اللي هي تشيبي بس صغننة، 11.5 ميجا. وصيتي الوحيدة ليك انك ما تنساش تقرأ التعليمات اللي تحت كل كاركتر وتشوف مطلوب منك ايه ومش مطلوب منك ايه. نلتقي في فيديو جديد، مع السلامة.